تكونوا بخير وصحة وسلامة يا ربي. أوه. اليوم اوني لو اصبروا اوني لو 8 ماي جو بونس عيد المرأة اليوم، عيد المرأة جو سي با. المهم قررت اني ندير لكم الغرايف. فوالا الغرايف جو سي با واش يقولوا لهم في المدن الاخرين. اتوندي درك نحاول اني نشوف وانا معاكم. دونك رايحه نعطيكم الوصفه اللي هو البغرير، يقولوا له البغرير، حنا في عنابه نقولوا لهم الغرايف. دونك اليوم رايحه نعطيكم واحد الوصفه تاع الغرايف ساهله مهله، ديروها في 2 دقائق. المكسره المحصره اللي ما تعرفش طيب تصلحها وتجيها صحيحه 100%. دونك يلا تنوضوا معايا. انا نوض نغسل وجهي نلبس قشي ندير الماسك وليغا ونخرجكم معايا نروح نشري سميد. باسكو ما عنديش سميد، عندي غير الفرينه في الدار، والغرايف لازمنا سميد فرينه سكر ملح خميره وهذيك لا ليفور اللي هي البيكنج باودر، خميره الحلوى. دونك فوالا هذيك الخميره تاع الحلوى عندي كلش، نقصني غير سميد. نروح نجيبو وتخرجوا معايا ونزيدو نرجعوا نكملوا الوصفه تاعنا. راها سهله مهله. وجدوا هاد المكونات اللي قلت لكم عليهم، وجدوا هذاك الباتور تاعكم وصحن ومقله برك، ونعطيكم غوصات سهله مهله وبنينه عسل وتحمر الوجه. ونسحقكم كلكم ديروها. اللي متزوجه تشهي راجلها، اللي ماهيش متزوجه نوضي شهي يمك وخوتك وباباك. وفوالا يلا معايا نخرجوا. نوض نوجد روحي ونخرجكم معايا. بيباتي حبيت غير نصور لكم حاجه باش ما ننساش. هذاك الماسك تاع بذور الشيا اللي عطيته لكم راكم تقدروا تستخدموه يعني كل يوم. دونك انا نوض غسلت وجهي بهذاك نيتروجينا وحطيت هاد لو ماسك. اون اتوندون الوقت اللي ينشف لي فيه الماسك نخاير واش راح نلبس، فيو كو سي رمضان ما نقدرش نلبسو يعني اي حاجه. دونك هاني قاعده قدام الخزانه ونشوف واش راح نلبس. جبونس راح نخرج بالجلابه انا جو سابا واش راح نلبس. دونك فوالا نخير واش راح نلبس ونروح نغسل وجهي بالماء بارد. ومن بعد جو ابليكي هاد لو سيروم نتاع بيكسي. انفان قبل ما نابليكي السيروم تاع البيكسي دائما كي نغسل وجهي نعقب هاد التونيك تاع لا فيتامين سي بشويه قطن نعقبو. باسكو علاش نقول لكم التونيك دائما بعد ما تغسلوا وجهكم وقبل ما ديروا لي سوان. بعد ما تغسلوا وجهكم باسكو يبقاو هذاك الصابون عنده البقايا تاعو تقعد على البشره، ينحي لك البقايا تاع الصابون نانا. وقبل ما نديروا لو سوان علاش لازم نمسحوا بالتونيك؟ باسكو يوجد لنا لابو هذاك لو سوان، يعني هذاك لو سوان راح يستفاد منه راح البشره تستفاد من هذاك لو سوان اكثر كي نديروا التونيك. ومن بعد رايحه نحط هاد لو سيروم تاع بيكسي ورايحه نبشبش على وجهي هاد لو كرون توتال تاع الشمس واقي الشمس. وفوالا ونلبسها انا معاكم نخرجكم معايا. لباتي جاو مليح ماهوش تاع مونشلون. لبست هاد التريكو هاد الشروال وهاد لي باسكيت وهزينا الكادي تاعنا نروحو نقضيو. شوفوا وين نسكن. فوالا انا قبل ما نروح نقضي دائما عندي هكا ورقه نكتب فيها واش خاصني نشري كل باش ما ننساش. نروح نقضي ضربه واحده. درك خاصتني الكوكا، خاصني السميد، خاصني القرصه. المهم دوك انا رايحه لكارفور ويا ربي ما يكونش فيه الغاشي، باسكو لاكو يعني غاشي كبير يدخلوا غير بالعشرة عباد ولاكو كبيره خلا. دوك نوريكم هاكم معايا. انا معديه واحد انا قاعده نصور هو واحد حب يدراكي في رمضان ما يحشمش لما اني صايمه. هيا معايا الكارفور. هاي ولا البنات كملنا لي كورس تاعنا. ملي جيت على حاجه جيت على 10 شريت 10 حوايج
دونك فوالا حبيباتي، انا شريت لي ناقصنا كل الوصفه تاعنا. رحت باش نشري حاجه، شريت 25,000 حاجه، بس سي با غاف، هذا هو رمضان يبقى يخرف، سي بوغ ما نحبش نخرج انا. دونك يلا نروحو نلبس الطبلية ونبداو البغرير تاعنا. حبيباتي دركا نبداو بالوصفه تاعنا تاع الغرايف ولا البغرير. دونك واش رايحين نحتاجو للفرينه تكون نوعيه جيده، وللسميد يكون نوعيه جيده، ولكن النوعيه تاع السميد يكون هذاك السميد رقيق خلا، يعني السميد تاع الحلويات ماشي السميد تاع الخبز ولا تاع الكسره، هذاك رقيق خلا. رايحين نحتاجو للسكر، رايحين نحتاجو للملح، رايحين نحتاجو لهادي لا ليفور فوالا تاع الخبز تاع لي غاتو فوالا، ورايحين نحتاجو لهاد الخميره تاعنا الخميره الفوريه، ورايحين نحتاجو العظمه. هادو هما المكونات البنات. مقادير البنات اللي يحبوا يهضروا ياسر بالمقادير، واش رايحين نديروا؟ تحكموا كاس عندكم، اي كاس عندكم هو اللي تكيلوا به. واش ديروا؟ تهزوا 4 كيسان من الفرينه و4 كيسان من السميد، 4 كيسان من الفرينه 4 كيسان من السميد، تحطوهم في زلافه. ومن بعد واش ديروا؟ تهزوا مغرف كبيره تاع سكر، وتهزوا مغرف تاني كبيره تاع خميره فوريه. مغرف كبيره تاع السكر تزيدوا تحطوها مع الفرينه والسميد، والمغرف كبيره تاع الفرينه هذيك الخميره الفوريه نحطوها في الكاس ونخلطوا. الكاس لازم يكون الماء دافي فيه، لازم الماء يكون جدا دافي، ونخلطوا فوالا باش تتفاعل معنا هذيك الخميره وما تعبناش. وهذا سورتو اللي حابين يخدموا البغرير، ما همش حابين يرقد ويطول بزاف، حابين يخدموه تمتم. مهم، وهنايا انا واش درت؟ قلت لكم مغرف سكر نحتاجو. انا عندي مغرف سكر هنا، وعندي شكاره صغيره كيما هادي، هادوك الشكاير صغار كيما هكا تاع السكر فاني. فوالا عندي لو سكر فاني والسكر، رايحه نحطهم ونزيد نكيل البنات. نكيل اسنا ونزيد قرصه ملح. قلنا حطينا السكر. شوفوا سكر فانيكم تقدروا ما تحطوش، يعني غير انا برك زدتو باسكو حابه لو غوتو يجي فيه لا فاني شويه. رايحه نحط كيما نقولوا غير هاد الكميه تاع الملح، ودو بريفيرونس تخلطوا الحوايج الناشفين مع بعضهم، ومن بعد باش تزيدوا الحوايج المبلولين اللي هو الماء والبيض تحطوهم على فان. فوالا شويه ملح. ودركا رايحه نزيد نحط 4 كيسان كيما هكا تاع فرينه، 4 كيسان تاع سميد هنا، ونرجع لكم. هانتوا البنات حطيت الحوايج الجافه تاعي هنا. واش هما الحوايج الجافه؟ تحكموا اي كاس تكيلوا به، اي كاس ولكن ما يكونش كبير بزاف. المهم اي كاس، باغ اكزومبل شوفوا ها الحجم، هذا حجم تاع يدي، حجم هاك تاع يد الكاس. حطيت 4 كيسان تاع سميد، السميد يكون رقيق. حطيت 4 كيسان تاع فرينه، وحطيت شكاره تاع هاد لا ليفور تاع الغاتو، وحطيت مغرف سكر، وحطيت شكاره تاني تاع هذاك السكر فاني اللي يتباع في الشكاير كيما هكا. واش رايحين نحتاجو تاني؟ رايحين نحتاجو العظمه واحده برك. ولكن قبل ما نحطوا العظمه لازم نحركوا هاد الحوايج الجافه تاعنا كلها، لازم ندخلوها في بعضها، السكر والملح. وحطيت نفه ملح، نفه صغيره راكم شفتوها. السكر والملح، لا ليفور تاع فوالا لا ليفور هادي تاع شكاير، وشكاره تاع سكر فاني. فوالا والماء الكميه اللي رايحين نحتاجوها، رايحين نبداو ب4 كيسان تاني كيلتهم كيما هادو، وحطيت فيهم مغرف. قلت لكم غادي ندوبوها مليح بالماء هكا دافي ولا سخون باش تتفاعل معانا. دونك فوالا نحركوا هادشي صحن ناشف. هو الاول البنات راها طريقه مجربه، ما كانش واحده ماهيش رايحه تصلح معاها. طريقه ناجحه 100%، 2000% البنات. هاد الطريقه ناجحه، نتمنى انكم ديروها وتصوروا لي في السناب ولا في الانستغرام وتوريوا لي الشطورات يا الفحلات، وتاني تكتبوا لي في الكومنتير باللي راكم درتوها. فوالا نحركوا هادشي الناشف كامل هكا غير بشويه، غير بالمغرف مع بعضها هكا، غير بالمغرف.
ومن بعد نجيو نبداو نحطو هذاك الشيء يعني العظام والربعة كيسان تاع الماء. نبداو بربعة كيسان تاع الماء اللي حللنا فيهم هذيك المغرف كبيره تاع راهم 4 كيسان تاع ماء دافي، حللت فيهم مغرف كبيره تاع خميره فوريه. ولكن يا البنات رايحين نبداو بربعة كيسان قلت لكم تاع الماء، ومن بعد كي تباطيو وتلقاو هذيك لاباط تاعكم شويه مازالت يابسه راكم تزيدوا الماء، باسكو على حسب الفرينه تاعكم واش تشرب الماء بزاف ولا لا، على حسب الدقيق تاعكم تاني السميد. دونك اون بو با سافوار. حنا رايحين نبداو بربعة كيسان وبالك نروحو حتى ل5 كيسان. المهم نبداو بربعة ومن بعد نشوفو. ها كلش تخلط الله يبارك في بعضه مليح مليح سوا سوا. دركا رايحه نسيي نحط العظمه تاعي بيد واحده. جو با بوفوار لو فيغ سي والله درتها. فوالا رايحه نحط العظمه تاعي وترحيوها باي ربوع عندكم، ماشي محطين هاد الموليناكس كيما تاعي ولا. انا رايحه نديرها بالموليناكس. فوالا نحاول اني نحط نص كميه ونبداو نخلطو. حطيت كميه تاع ماء وديك العظمه ونبدا نخلط غير بشويه ونشوفو وفي غيا مزور نزيدو نحطو هذاك الماء الباقي. كما تشوفوا لهنا العلاقات ثقيله بزاف بزاف. حنا الهدف تاعنا نخليوها ثقيله، لازم تخفف تجي كي تالي كريب. عرفنا ونزيد شويه ماء. الكميه اللي باقيه راني حطيت فيها هذيك الخميره الفوريه ونشوف. ودركا لازم نرحيو بزاف يا بنات، ما ترحيو كل ما مليح. نحاولوا نحركوا هذاك الشيء اللي راه لاصق في الجوانب كيما هكا باش لاباط تاعنا كلها تدخل في بعضها وما نسحقوش يجيو فيها الكراكب هذوك ما نسحقهمش. خلاه لو كان تقعدي ترحي نص ساعه وهذوك الكراكب ما يجيوش، حركي هكا ومن بعد بدا يرحي باش كلشي يطرحه مع بعضها. شوفوا هاد التكتلات كلها خليوني نرحي ونرجع لكم. لازم تكون لاباط ليس خلاه ما نسحقوش هذوك الكراكب وداك التمسخير كل ما نسحقوش لاباط. نرحي ما نصدعكمش ونرجع لكم. كيسان لاباط ما لازمش تجي ثقيله، قلت لكم لازم تجي شويه جاريه، ماشي جاريه بزاف، شويه جاريه كيما لاباط تاع لي كريب. وقلت لكم كل ما نخلطوا كل ما مليحه. هاي لاباط تاعي وجدت بعد ما رحيتها مليح. شوفوا كيفاش ولات ليس، ما فيها حتى تكركيبه وما هيش ثقيله بزاف وما هيش خفيفه. فوالا انا واش رايحه ندير، رايحه نخليها تروبوزي واحد زوز هكا حتى ل5 دقائق، من 2 ل5 دقائق ونبداو نطيبو. باش نطيبو نحتاجو المقله تاع لي كريب ولا المقله تاع هذه البغرير اللي هي المقله تكون هكا بلات، يعني ما فيهاش هذوك الخطوطه هنا ولا فوالا. هادو هما المقالي ودو بريفيرونس باش يصلحوا لكم لي كريب تاعكم وباش يصلح لكم هاد البغرير تخليو لهم مقله سبيسيال. انا عندي هذه اصغر واحده في الدار هي اللي عملتها للي كريب نطيب بها غير لي كريب. دونك فوالا رايحين نحتاجو الملعقه والمقله صافي. كي نبدا نطيب نوريكم حبيباتي. هاي الوحده تاع الوحده تاع وش اسمه تاع لاباط تاعي هاني حطيتها في المقله على نار هاديه. هو بدا شوفوا الله يبارك. ها هو هاي اول كعبه دي قدامكم ومازال الصحن فارغ تاعنا. فوالا خليوها طيب على راحتها بتفخلاه. هيا من بعد نقلبو. واش نقلبو؟ نحيو ديريكت نحطو في الصحن. ودرك نعطيكم لكم واحد الطريقه تاع التزيين سهله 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 وما تاخذش الوقت. شوفوا كيفاش بدا يتقب. قلت لكم هاد الوصفه راها ناجحه 1000% يا البنات. ديروها، ديروا المقادير اللي قلت لكم عليهم.
4 كيسان ب4 كيسان ب4 كيسان، يعني 4 كيسان سميد، 4 كيسان فرينه، و4 كيسان ما. والما راكم تزيدوا حتى تولي لاباط كيما هكا جاريه، يعني ماشي يابسه. وفوالا ها هي الغريف تاعنا قاعد يطيب. ولا حابين ندير لكم الفطير جو سي با واش تقولوا له، ولكن حنا نقولوا له الفطير في عنابه. نوريكم كيفاش طيبوا الفطير، قولوا الفطير وبلا هيتير. انا جو بريفيرونس تتعلموا طيبوا هذا الشيء التقليدي تاعنا ولا الشيء تاع الفرنسيس. انت حبيبتي الغرايف تاعي كما شفتوهم. الكعبة تقول لاختها اهربي من هي بنان عسل الريحة ما عندي لكم انا صايمة. شوفوا الله يبارك، ديروا الوصفة بالمقادير اللي عطيتهم لكم، 4 كيسان 4 كيسان 4 كيسان. راكم شفتوا لا تكستور الاخرى تاع لاباط كيفاش تجي. ان شاء الله تعجبكم ولكم بالصحه والراحه. وخلوني انا نروح نطيب عشايا، دونك خليهم لبعد الفطور مع التاي. بيزو حبيباتي، لوف يو اول. وفوالا نتمنى انكم تدعموني، تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحاباتكم، وديروا لايك وتخليوا لي ان بتي كومونتير. لوف يو اول، بيزو بيزو.